الثالثه ثانوي، يعني في ناس كتير بتدخل تسالني وبتشتكي في الكومنتات وبتشتكي كمان في الخاص عندي ان الوقت مش مكفي وان هم لسه ما بداوش في المناهج ولسه فاضل 8 او 7 شهور. طبعا في ناس خايفه انها ما بداتش اصلا من اول السنه او كانت مقصره. بس يا جماعه انا حابه اقول حاجه، يعني فاضل 8 شهور او فاضل مثلا 7 شهور على حسب، ان شاء الله حتى فاضل شهرين. المناهج دي برضو تقدر انها تتلم، ويقدر ان انت تلم كم كبير جدا من المناهج لو انت بدات ونويت النيه وتوكلت على الله. بلاش يا جماعه نسمع السوشيال ميديا. السوشيال ميديا في ثالثه ثانوي بالذات يا ريت نبعد عنها. يا ريت بس ناخد الحاجات المفيده، يا ريت بس ناخد المحاضرات والدروس اللي احنا عاوزينها ونبعد عن المشتتات التانية، او نبعد عن الناس اللي كل شويه مش عارفه فاضل قد ايه، مش عارفه الامتحانات هتيجي صعبه، مش عارفه الامتحانات مش عارفه فيها ايه، وكل ده مشتتات على الفاضي. واحنا عندنا كم معين من الدروس والمناهج عاوزه تتذاكر، فيا ريت نركز عليها، ويا ريت نركز على الحاجات اللي احنا المفروض نركز عليها. يعني بلاش نضيع وقتنا في التفاهات. يعني انت عندك 24 ساعه في اليوم، لو انا عندي 24 ساعه في اليوم، انا طالبه مش في ثالثه ثانوي، فانا مثلا بقضي وقتي او في اي حاجه تانية وبقدر اعمل حاجات تانية. انت طالب ثالثه ثانوي قاعد طول ال 24 ساعه بتذاكر، ما عندكش حاجه تانية، يا اما في الدروس يا اما نايم يا اما بتذاكر يا اما بتاكل عشان هتذاكر. فيا ريت نركز على الوقت بتاعنا ونركز على الحاجات اللي احنا هنعملها في الوقت بتاعنا. المشتتات الكتيره دي هتضيع وقتك وهتضيع الكم اللي انت المفروض تذاكره والحاجات اللي انت هتدخل بقى امتحان اخر السنه. فيا ريت نركز على الحاجات اللي احنا المفروض نركز عليها زي ما قلت لكم، ونركز على الحاجات اللي احنا لسه ما راجعناهاش ونكتبها في ورقه، وبعدين نبدا ان احنا على طول نقسم الوقت الموجود عندنا، ونبدا ان احنا ناخدها واحده واحده كده وفصل فصل، ونبدا ان احنا نراجع عليها، او ان احنا مثلا ايه ناخدها بالتدريج كده، او نقسمها، او نجيب لها فيديوهات شرح كتير عشان احنا مثلا عندنا مثلا قصور في حته معينه ومش فاهمينها، فاحنا نبدا نشوف الحته دي ونجيب لها شرح كتير جدا لحد ما نبدا ان احنا نستوعبها، ونكتب الملخص بتاعنا ونبدا نذاكرها على طول. ده هي الحلول يا جماعه اللي انا اقدر اقولها لكم، لاي حد جرب او عاش التجربه دي يقدر يقولها لكم. لكن بجد اللي انت تفضل تعد لنفسك وتوتر في نفسك والندم وتندم، يعني الندم مش هيفيدك في حاجه. الندم بس يعني كشعور كده هيديك جلد ذات اكتر، وهيديك طاقه سلبيه واكتئاب، ومش هتعرف تقوم من مكانك ان انت تنجز الحاجات اللي عليك. اللي هيفيدك ان انت تكتب كل ده في ورقه وتبدا على طول ان انت تبدا فيه واحده واحده، وتبحث عن مصادر، ان انت مثلا تشوف المصادر اللي انت تقدر تستفيد منها، والمدرسين اللي بيشرحوا مثلا الحاجات دي. وفي مدرسين كتير جدا على اليوتيوب من غير حتى ما تدفع ولا جنيه، هتخش على الملخصات بتاعتهم وعلى الشروحات بتاعتهم هتلاقيهم شارحين الحاجات دي كلها، وهتلاقيهم شارحين حاجات يعني يمكن لو دورت ودفعت فلوس في كورسات ومدرسين هتلاقي على اليوتيوب ناس بتشرح ابسط مما تتخيل، وحاجات انها توصل يعني دماغك، وان تلاقي المدرس اللي انت بتفهم منه هتلاقي كتير جدا على اليوتيوب. فادخلوا على اليوتيوب وشوفوا الحاجات اللي انتوا حابينها وشوفوا الحاجات اللي انتوا عاوزينها. باذن الله تلاقوا نفسكم يعني الحياه متيسره معاكم وكل حاجه هتمشي معاكم تمام. لكن التوتر ابعدوا عنه، وابعدوا عن اي حد بيوتركم الفتره دي، وبس كده.